في كل مكان متابعي ومشاهدي قنوات بين سبورتس، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وأهلا وسهلا ومرحبا في عام 2003 على مستوى التصفيات التأهيلية في النظام السابق لهذه البطولة لبطولة دوري أبطال آسيا. مباراة ستنطلق بعد لحظات يا أحباب الكرام، أكيد قمة كبيرة. إيفرتون ريبيرو بالإضافة لحبيب الفردان وخميس إسماعيل وإسماعيل. انطلاقة محاولة أهلاوية وفرصة الآن تأتي خطيرة هذه الكرة، ولكن تسديدة كانت قوية يسارية من عبد الشافي. المحاولة من شيء هذا إيفرتون، هذا ريبيرو يتقدم، ريبيرو والعرضية الرأسية من ماخيتي ديوب، لكنها تحولت إلى خارج الملعب إلى ركلة مرمى. بالمناسبة ماخيتي حاول مرور تقدم، بعد ذلك الوصول التوغل أكثر، بعد ذلك الوصول من حارس المرمى. الحارس ياسر السليم يتمكن من هذه الكرة في محاولة وانطلاقة كانت قريبة. هنا جماهير الأهلي الإماراتي الإماراتي، كرة ترسل عالية داخل منطقة الجزاء، لكن حارس المرمى يتدخل، خطيرة، جول الفرسان يسجلون الهدف الأول في هذه اللحظات. خطأ من ياسر السليم في التدخل في الكرة الأخيرة، ولكن ما بعد الخطأ أتى العقاب وأتت الفرحة لجماهير الفرسان، لجماهير الأهلي الإماراتي في هذه اللحظات بهدف الأسبقية، بهدف التقدم في هذه الأثناء، بهذه الصورة. سوء تفاهم كان موجود بين ياسر السليم وزميلين في هذه البطولة. لدينا كرة خطيرة، هذه الكرة أهلاوية، محاولة فرصة وبعد ذلك تسديدة، لكن كرة ماخيتي ديوب تحولت إلى تعود انطلاقة، بعد ذلك تمريرة خطيرة، جول. هذا الأهلي لا يعرف الاستسلام، هذا الأهلي قادر على العودة. نعم، هنا المجانين يغنون، يسعدون، يفرحون بهدف التعادل الذي سجل في هذه اللحظات. عبد الفتاح عسيري انسلم بين المدافعين وتمركز بصورة مثالية، وصلت إليه هذه الكرة فأتبعت. لدينا كرة منقولة من الجهة اليمنى، التمريرة حاضرة، خطيرة، ماجد ناصر قال لا العب، كيف يرسل كرة طويلة خطيرة يا شيفو. كيف ضاعت هذه الكرة؟ الآن تستمر المحاولات، الآن أصبح الضغط للأهلي السعودي في هذه. بعد المشاهدة لا تنسوا تشجيعنا بالإعجاب والتعليق ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم، ولكي يصلكم كل جديد اشتركوا الآن.